Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant les cours de l'économie générale. On est dans la troisième partie, les utilisations du revenu. Dans la partie هذا غادي نشوفوا الاستعمالات ديال الرevenu اللي من بينهم الكونسوماسيون، l'épargne و l'investissement. بدينا في الشابيتر ديال لا كونسوماسيون، شفنا في لا فيديو اللي فاتت شنو هي لا كونسوماسيون و لي تيب de la consommation. Donc, dans la vidéo, on va voir structure et évolution de la consommation. On commence par la structure de la consommation. Qu'est-ce que ça veut dire? Structure de la consommation désigne la répartition des dépenses d'un ménage en fonction d'un certain nombre de postes de consommation. Il y a une structure de la consommation معناتها كيفاش واحد الميناج كيقسم هذوك المصاريف ديالو. داكوغ دونك التقسيم ديال المصاريف ديال اي ريفوني تيكون سا ديبون على لي نومبر دو بوست دو كونسوماسيون ديال هذاك السيد اكس. داكوغ لاحقتاش راه كل واحد وشنو هما لي بوست دو كونسوماسيون اللي عنده وكيفاش تيقسم هذاك الريفوني ديالو على لي ديبونس ديالو او لي بوست دو كونسوماسيون. دونك شنو هما لي بوست دو كونسوماسيون؟ هما l'ensemble de biens et de services répondant à un même besoin. Donc les biens ou les services اللي كيساتيسفيو ليا تقريبا نفس الاحتياج كيتجمعوا في ان بوست. Par exemple l'alimentation، donc داكشي ديال الاكل، transport يعني داخله فيه الا كانت عندكم باغ اكزومبل طوموبيل، كنهضروا على لي شارج ديال الغازوال، كنهضروا على لي شارج دو ريبارتيسيون ديال هذيك لا فواتور، الا كان باغ اكزومبل الواحد كيدير كيستعمل ان بوس ولا كيستعمل ان طاكسي، دونك هادشي كامل داخل في الترونسبور. كاين عندنا لا سونتي، دونك داخل فيها داكشي ديال لي ميديكامون اولا شي حد مرض كيمشي مثلا لوبيتال. لافيتاسيون دونك داخل فيها سوا هادوك لي شارج ديال الدار اولا اللويي ولا بيمون، دونك هما لي فيتمون هاداكشي اللي كيحتاج الواحد تيلبس سوا لي شوسور اولا لي فيتمون ainsi de suite. دونك لي بيان اولا لي سيرفيس اللي تيكونوا ساتيسفي لو ميم بوزوان كنجمعوهم في سكون ابل بوست دو كونسوماسيون. دونك ستركتور دو لا كونسوماسيون هو كيفاش تيقسم شاك ميناج هادوك لي ديبونس على لي بوست دو كونسوماسيون. و البوست دو كونسوماسيون قلنا هو لونسامبل ديال لي بيان كي ريبون ا ان ميم بوزوان. عندنا الكويفيسيون بودجيتير هي لا بار دان بوست دو كونسوماسيون بارابور لا كونسوماسيون توتال. الكويفيسيون بودجيتير معنيتها هذاك البوست شحال الكويفيسيون ديالو بارابور لا كونسوماسيون ديالي كامله. دونك هادوك التكاليف ديالي اولا هادوك المصاريف ديالي اولا حتى الكونسوماسيون ديالي الاستهلاك ديالي، البوست ديالي الواحد كنشوف شحال النسبه ديالو مقارنه مع الكونسوماسيون ديالي كامله. دونك اوتوماتيكمون كيفاش كتحسب كناخذ لو مونطون اولا لي ديبونس ديال هذاك لو بوست كنقسمو على لو مونطون توتال ديال الكونسوماسيون. مثلا انا لي ديبونس عندي 6000 درهم. داكور عندي في لابيمون باغ اكزومبل 1000 درهم باغ موا و 6000 حتى هي باغ موا. دونك شحال جاب ليا لابيمون بارابور لا كونسوماسيون ديالي اولا شنو هي لا كوفيسيون بودجيتير ديال لابيمون؟ هي 1000 درهم كنقسموها على 6000 درهم. داكوغ مثلا لابيتاسيون عندي فيها 2000 درهم كنشدو 2000 درهم كنقسموها على 6000 درهم. مثلا l'alimentation عندي 3000 درهم كنقسمها على 6000 درهم ainsi de suite. هذه هي الكوفيسيون بودجيتير، يعني كنعرف هذاك لو بوست شحال كيمثل ليا في لا كونسوماسيون ديالي. واش يمثل ليا واحد 50% يعني كتمشي ليا غير اليمونطاسيون، واحد 10% كتمشي ليا ترونسبور، اولا 30% ابيتاسيون ainsi de suite. دونك هادشي اللي كنقصدو structure de consommation, le poste ou le coefficient budgétaire. ندوزو دابا l'évolution de la consommation. L'évolution de la consommation, c'est-à-dire la consommation ديالي كتطلع. داكوغ كترتفع. شنو هما لي فاكتور اكسبليكاتيف دو ليفوليسيون؟ دونك شنو هما العوامل اللي كيخليو لا كونسوماسيون تطلع ليا؟ دونك عندنا دو فاكتور ايكونوميك و سوسيال. ايكونوميك دونك هما عوامل اقتصاديه. شنو اللي كيخلي الكونسوماسيون ديالي تطلع؟ الريفوني. دونك
فاش الواحد كيولي يشد كتر اولا كيتخلص كتر لو ريفوني ديالو كيطلع اوتوماتيكمون راه الكونسوماسيون ديالو كتطلع. والعكس ولا باغ اكزومبل كان مثلا شي حد خدام بواحد الصالير اللي هو مرتفع ومن بعد ولا خدام بواحد الصالير اللي قليل بزاف الكونسوماسيون ديالو كتنقص. ولا كان بادي بشي حاجه قليله ومن بعد طلع ليه الريفوني ديالو راه الكونسوماسيون ديالو كتطلع اوتوماتيكمون. وحتى لي بري فاش تينقصوا الكونسوماسيون ديالي تطلع. مثلا داكشي اللي كنستهلكو ان اكزامبل جو دي نيمبورط كوا مثلا لي طوماط مطيشه واحد الوقيته البري ديالها طلع دونك تنستهلكوها كتر. والعكس حتى هو صحيح، مثلا الثمن ديالها الا ارتفع الكونسوماسيون ديالي ليها غتقل. داكوغ مي هادو سو سون دي ريغل اون جينيرال مي بيان سور ديما كاينه ليكسيبسيون. مثلا يقدر الثمن ديال شي ليغوم اولا ديال شي حاجه يطلع ومع ذلك الكونسوماسيون ديالي ليه ما تنقصش، بحال لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي مثلا السكر البوطاج الزيت ميم سي طلعوا تتبقى لا كونسوماسيون ديالي ليهم لا ميم لحقاش هادوك دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي مواد اوليه اساسيه ما يمكنش ليا نقص الكونسوماسيون ديالهم. ندوزو لي فاكتور سوسيال دونك هنا كنهضروا على العامل الاجتماعي. كاين عندي la consommation est un acte pour lequel un individu exprime son appartenance sociale. donc بديك الكونسوماسيون ديالي بداكشي اللي كنشري راه الواحد كيعبر على الانتماء ديالو لواحد الفئه في المجتمع. دونك الناس اللي تيكونوا باغ اكزامبل لاباس عليهم عندهم الفلوس دونك ما كيشريوش مثلا كاين تفاح تاع 2 دراهم وكاين تفاح تاع 10 دراهم باغ اكزامبل هذاك اللي عنده صالير طالع اولا شي حد اللي هو لاباس عليه راه اوتوماتيكمون كيمشي يشري ديك الحاجه الغاليه. ومثلا على قد الحال راه كيشريو لي برودوي على قد الحال وهادشي حنا عارفينو انه كاين في اي حاجه. كاينين عندنا دي برودوي اللي لي بري ديالهم طالعين ولي برودوي لي بري ديالهم متوسطين ولي بري ديال لي برودوي تيكونوا نازلين. دونك كل واحد كيمشي على قد المستوى ديالو. دونك لا كونسوماسيون راه كل واحد كي اكسبريمي بها لابارتونونس ديالو سوسيال. l'accroissement d'auto d'activité féminine donc l'auto ان المراه ولات خدامه بزاف سكيفي ولا الريفوني ديال الميناج ولا طالع. مثلا في الدار كان الا كان خدام غير راجل راه ماشي هي خدامين لي دو، الا كنا خدام الراجل او المراه لو ريفوني ديالهم لي دو تيكون طالع وبالتالي لا كونسوماسيون ديالهم حتى هي كتطلع. عندنا لا ترانسفورماسيون دو لا ستركتور سوسيو بروفيسيونيل. ترانسفورماسيون يعني كتحول ليا لا ستركتور سوسيو بروفيسيونيل. باغ اكزومبل كانوا الناس بزاف كيخدموا مثلا غير دي زوفريي ما كانوش الناس كيقراو بزاف مي باغ كونطخ يعني حاليا ولاو بزاف عندنا ديال لي كادر ولاو بزاف عندنا ديال لي زانجينيور يعني الناس ولاو كيخدموا بمستوى اللي هو مرتفع. داكوغ دونك حتى هاد القضيه هذه ساهمت في l'augmentation او لا l'évolution de la consommation. et toujours هادو ce sont des règles en général وديما كاينين عندنا les exceptions mais en général راه هاد لي فاكتور اللي قلنا او هاد لي كوز هادو هما اللي خلاو l'évolution ديال la consommation ديالنا. ندوزو la relation ما بين le revenu والكونسوماسيون. العلاقه ما بين هذاك الريفوني يعني السالير والكونسوماسيون الاستهلاك. دونك هاد لا ريلاسيون انتر الريفوني والكونسوماسيون ميزوري بار دو انديكاتور. غادي نشوفوا دو انديكاتور. لي بروبورسيون ا كونسومي هو الانديكاتور الاول وليلاستيسيتي ريفوني هو الانديكاتور الثاني اللي نشوفوا من بعد. Donc, شنو هما les propensions à consommer. Propension à consommer هو هذاك la part du revenu consacré à la consommation. لحقاش par exemple كناخذوا un salaire ديال 10000 par exemple ماشي بالضروره اننا 10000 كامله غنديروا لها لا كونسوماسيون. نقدروا نكونوا كنكونسوميو غير 5000 اي لا موتي ديال هذاك لو ريفوني اولا نقدروا نكونوا كنكونسوميو 8000. المهم نقدروا نكونوا كنكونسوميو من هذاك لو ريفوني 70% ديالو 80% 50% اولا 100%. وكاين اللي كاع يقدر يكون كيكونسومي اكثر من الريفوني ديالو. دونك
propension à consommer هي ديك لا بار اللي كنكونسوميو او لا بار باردون ديال الريفونو اللي خاصه بالكونسوماسيون. دونك عندنا سكون ابل لا propension moyen à consommer ou la propension marginale à consommer. propension moyen à consommer هي كناخذ الكونسوماسيون ديالي كنقسمها على الريفونو باش كنعرف شحال تقريبا هذاك لو pourcentage ديال الكونسوماسيون ديالي. داكوغ. دونك propension moyen à consommer كناخذ شحال تنكونسومي كيما قلت لك مثلا نكونوا كنكونسوميو 8000 وحنا كنتخلصوا 10000 غناخذوا 8000 ونقسموها على 10000. والبروبونسيون مارجينال à consommer تتكون هي داك لا بار دو ريفونو supplémentaire consacrée à un supplément de consommation. هنا مثلا الريفونو ديالي تبدل طلع او نزل والكونسوماسيون ديالي حتى هي تقدر تكون كتبدل. لا فارياسيون ديال الكونسوماسيون ديالي مثلا في هذا الشهر تنقصها بالكونسوماسيون ديال الشهر اللي فات تنقسمهم على الفارياسيون دو ريفونو يعني مثلا شحال شديت هذا الشهر ناقص شحال اللي خديت الشهر اللي فات. دونك هذه هي مارجينال يعني شحال سوبليمون يعني داك الزائد داك الشيء اللي تزاد لي كونساكري لا كونسوماسيون. داكوغ. دونك هذه لا بروبورسيون à consommer. ندوزو l'indicateur qui mesure la consommation الثاني هو l'élasticité revenu. l'élasticité revenu كاين عندنا l'élasticité revenu و l'élasticité prix. هنا بالنسبة l'élasticité revenu l'élasticité هي la réaction d'accord ديال الكونسوماتور او لا الكونسوماسيون فاس فاش كيكون مثلا l'élasticité revenu فاش الريفونو كيختلف اولا كيتغير كيتزاد اولا كينقص شنو هي l'élasticité ديالي اولا لا رياكسيون ديالي انفير هذيك لا فارياسيون ديال الريفونو. و l'élasticité revenu هي لا رياكسيون ديالي en face à la variation ديال لي بري. داكوغ. نشرحو وحده بوحده. l'élasticité revenu هي فاش كما قلنا الريفونو ديالي كيتبدل كنعرف انا ككونسوماتور لا رياكسيون ديالي. كاين عندنا 3 كا في هذه الحاله هذه تنحسبوا l'élasticité revenu هي لا فارياسيون ديال الكونسوماسيون مقسومه على لا فارياسيون ديال الريفونو. داكوغ. يعني مثلا كنشوف ملي كنت نشد 6000 نفترضوا مثلا ان الريفونو ديالي طلع كنت نشد 5000 وليت نشد 6000 كونسوماسيون كنت كنكونسومي 4000 وليت تنكونسومي 5000 يعني غادي نقص لا كونسوماسيون ديالي ديال دابا 5000 كنا في كونسوماسيون موا 4000 ديال الكونسوماسيون ديال الشهر اللي فات كنقسمها على الريفونو اللي كنت كناخذ مع الريفونو اللي خديت مع الريفونو اللي كنت كناخذ يعني مع 6000 موا 5000. هذا اكزامبل. هذاك الشيء اللي كيخرج ليا سواء غادي يكون هذيك القيمه اللي كتخرج ليا ما بين 0 و 1 او لا قريبه ل1 او لا كبر من 1. دونك هذيك l'élasticité revenu الا كانت ليا ما بين 0 و 1 هنا لا كونسوماسيون تتكون تطلع ليا بواحد الريتم اللي هو قليل مقارنه مع الريفونو. داكوغ. الكونسوماسيون راه كتكون كتطلع ولكن بواحد لو ريتم ضعيف. اما الا كانت لا كونسوماسيون او لا l'élasticité revenu قريبه ليا القيمه ديال 1 هنا الكونسوماسيون كتطلع بحالها بحال الريفونو. داكوغ. يعني تيكونوا تيطلعوا ليا بجوج في نفس الريتم. هنا كنهضروا على الريتم ديال لوغمونطاسيون. اما في لو ديرنيي كا الا كانت l'élasticité revenu كبار من 1 هنا الكونسوماسيون كتكون كتطلع بلو فيت كو لو ريفونو. دونك بحال كان الكونسوماسيون ديالي طلعات مي الريفونو تيطلع تيتاوغمونطا بشويه يعني كنكونسومي بزاف اكثر من الريفونو ديالي. ندوزو هذه بالنسبه للرياكسيون ديال الكونسوماتور فاس او ريفونو. داكوغ. دونك هنا كنشوفوا الريفونو فاش يتبدل انا ككونسوماتور كيفاش الكونسوماسيون ديالي كاين اللي الريفونو ديالو كتطلع الكونسوماسيون كتطلع وهذا هو النورمال. كاين اللي واخا الكونسوماسيون باردون واخا الريفونو كيطلع الكونسوماسيون ما كتطلعش بزاف. وكاين اللي مع بحال تيطلع الريفونو تطلع الكونسوماسيون. داكوغ. l'élasticité
Prix هي la réaction ديال consommation d'un bien face à une variation de son prix. يعني كيفاش كنكونسومي واحد لو بيان واحد المنتوج مقارنه مع الثمن ديالو. داكوغ، حتى هي فيها 3 كا. كيفاش تنحسبوا l'élasticité prix؟ هي الفارياسيون ريلاتيف دو لا كونسوماسيون مقسومه على الفارياسيون ريلاتيف دو بري. يعني كنشوف الكونسوماسيون ديالي دابا مقارنه مثلا مع الشهر اللي فات، وكنقسمهم على الشونجمون دو بري ديال دابا مقارنه مثلا مع الشهر اللي فات. سوا هذيك ليلاستيسيتي بري غادي تكون عندي صغر من زيرو. هنا lorsque le prix d'un bien augmente la consommation diminue. يعني فاش البري واحد الثمن ديال واحد المنتوج كيطلع اوتوماتيكمون كما قلنا في لو كان نورمال شنو كيوقع؟ لا كونسوماسيون كتنزل. شي حاجه فاش تتغلى تكون دايره 5 دراهم تولي دير 10 دراهم، تنحاول ان الكونسوماسيون ديالي نقصها منها. داكوغ. اما الا كانت ليلاستيسيتي ريفونو est égal 0، هنا لا فارياسيون دو بري سون ايفي سور لا كونسوماسيون. يعني اذا البري كيطلع كينزل لا كونسوماسيون ديالي ما كتبدلش، ما كتطلع ما كتنزل. وهنا كما قلنا قبيله كنهضروا على لو كا دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. دونك المواد اللي تكون اوليه واساسيه راه كيطلع البري كينزل لا كونسوماسيون ديالي تقريبا راه كتبقى لو ميم. مثلا كان كيخصني بيدو د الزيت في الشهر باغ موا، راه واخا يطلع الثمن ديالو راه غنشري هذاك البيدو، ولا غينقص هذاك الثمن غادي نشري ميم برودوي نفس الكونتيتي لحقاش كنحتاجو. سو سون دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. فاش يكون عندي لو كا ديال ليلاستيسيتي بري تكون كبر من صفر، هنا لو بري ديال ان بيان تيطلع ولا كونسوماسيون كتطلع. يعني واخا هذاك الثمن ديال هذاك المنتوج تيكون طالع، لا كونسوماسيون ديالي تتكون طالعه. هنا كنهضروا على لي بيان دو لوكس، يعني لي بيان اللي تيكونوا اصلا غاليين، لي بيان اللي تيكونوا يعني دو فورت كاليتي، تتكون لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف. وكاين عندي سكون ابل ليفي دو سنوبيزم. دونك شنو هو ليفي دو سنوبيزم؟ هما هادوك الناس ميم سي الثمن ديال شي حاجه كتكون مرتفعه كياخذوا دونك هما هكاك دايرين. بالعكس كاين اللي ما حد الثمن ديال واحد الحاجه كتعرض هو كيزيد ياخذها. داكوغ. حنا كنا كنقولوا تنعقل فاش كنا كنقراو كنا كنقولوا باش نعقلوا على هاد ليفي دو سنوبيزم كنقولوا هو العياقه. يعني الناس واخا تيكون لو بري ديال شي حاجه طالعه كياخذها، وهاد لا لوا هو ديال فيبلين. دونك جيسبر ستركتور ديال لا كونسوماسيون و ليفولوشن يكونوا واضحين. الا مازال شي حاجه ما واضحاش خليوها لي في كومونتير ونجاوبكم عليها. على بروشين فيديو ان شاء الله اللي نشوفوا فيه الكومبورتمون دو كونسوماتور. au revoir.